شظايا زمرد. قلادة لعنق النص. يا إلهي لا تكلني طرف عين لسواك، وارحمن قلبا ضعيفا كيفما جد رآك. ها له أن يستغيث بسواك فاجتباك. يا إلهي وقفت أمام حصنك المجتبى بفناء عين الوجد من أرض الحبور، أحتمي بك مني وألوذ بحر هاجرتك من جليد. أتوق للحظة أضع فيها جبين الصدق مني على كتف الحقيقة، أداعب جدائلها الرقيقة، فهل أصبت؟ يا إلهي سألتك ذات مرة ما للإقحوان شأنه عجيب، كلما تسامى إليه راتعا بين يديه تلاشى فلا أراني أصيب، وكأنما كتب علي في رحلة الأبدية أن أبقى واقفا واجما بين مشرقي والمغيب. يا إلهي سألتك ذات عقيق أللزمرد طعم رجع على الشفاه، أقيته الصمت حينا فيعروني انتباه، ألصيبه ارتواء وفي آخره حياة، أللعري في ذاتي ثياب يكللني البرد حينا فيكويني التهاب، أللصمت في عرف المحبين حروب، أله اللوعة الحرة ولي بقايا نحيب، يراودني الظمأ حينا فلا يحضرني قليب، فامدد إلي بيد المعونة أنت يا سيد الأكوان، يا رب يا حبي يا كل الجلالة، امدد إلي بنسغ الإرادة واردد إلي نحيبي، فقد تحيفني ركود لم أعي بعد معنى الشرود، أمسيت ذاهلا بعوزي إليك مندهشا لعزي بين يديك، منشدها لكنزي الذي أضعته بلا إفادة. يا إلهي سألتك ذات مزق هل تشظى العمر آلاف الحراب، هل تسامى الدمع في طيات السحاب، هل تراني أخور بعد 7 عجاف لا تمير، هل ألاقي الدرب مردودا إلي، هل أعاني الصدق في أكناف الضغينة، هل تجافني سنيني وأبقى بلا هوية. خليل إبراهيم.